بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. موعدنا اليوم إن شاء الله مع درس جديد من دروس دورة تعليم الخط الديواني للمبتدئين، وإن شاء الله يكون درس اليوم هو حرف الكاف. شوف كده الحرف في البداية هو ليه إن شاء الله شكلين. الشكل الأول إذا كان بعد حرف صاعد، مثلا زي الألف أو اللام أو الكاف، الألف أو اللام أو الكاف حروف صاعدة، فبنبدأ بالجزء ده يشبه الشكل البيضاوي، ونصعد مثلا إذا كان وراء حرف الألف، ونأتي بالجزء الأعلى من أعلى إلى أسفل. ممكن الجزء ده ممكن نعمله بهذا الشكل، تمام. الجزء اللي في الأعلى هنا ده ممكن يكون نحيف برضو، ممكن نعمله كده، نكتبها بشكل تاني. يعني كده، والسنة دي طبعا الجزء البيضاوي من هنا لهنا تقريبا نقطتين، والألف يعني احنا أخدنا قبل كده على حسب ارتفاعه. إذا كان في حرف هيكتب من أعلى فبنخلي الطول هنا قصير، يعني زي مثلا كلمة كاتب، فهنبدأ هنخلي الكاف هنا يستحسن، يعني نكتب الباء كده مع الكاف مع التاء. تمام. في عندنا بعد كده حرف اللام، الكاف بعدها حرف اللام. احنا قلنا الألف واللام والكاف، فنرتفع قليلا طبعا ممكن ننزلها كده، سواء إذا كانت كبيرة مثلا أو صغيرة. ممكن نبدأ من هنا وننزل بهذا الشكل. نكتب مرة تانية اللام عشان كانت وسط هنا، فنخليها يا إما على السطر زي كده، يا إما تنزل تحت السطر. فده بيكون شكل حرف الكاف. وأيضا إذا كان هنا ممكن يكون لام أو كاف، يعني يصلح يكون الحرفين. يعني إذا وضعنا كده أصبح كاف، والكاف في النهاية ليها شكل تاني برضو، بس هنقول لما نوصل عندها ناخدها. دلوقتي هنقول كيف شكلها اللي هي بالنسبة لنهاية الكلام. نلاحظ هنا الارتفاع زاد، وهنا عشان نزول الحروف اللي بعد حرف الكاف. بقية الأحرف تكتب بشكل مختلف شوية، اللي هو يشبه حرف الألف. بصعد نفس صعود حرف الألف، نزول نقطتين تقريبا، وبعدين إذا كان حرف الباء على السطر، وهنا برضو ممكن أصعد من أسفل لأعلى وأعمل كده، تمام. فده نفس صوت حرف الألف، إذا كان باء أو تاء أو ثاء. إذا كان جيم
جيم أو حاء أو خاء. طبعا ده في نهاية الكلام. في وسط الكلام نفس الشكل، حتى في وسط الكلام هنلاحظ انه نفس الشكل، مفيش اختلاف. المهم عندي الجزء اللي في الأعلى، طبعا ده الجزء اللي في الأعلى هنا ده بيكون كبير أو صغير على حسب توازي الكلمة معي ما بين سطرين. احنا بنكتب الخط الديواني بشكل عام بين سطرين باستثناء الحروف النازلة عن السطر، فأحيانا ممكن يكون بالحجم الصغير هذا عشان لو كبرنا مع نزول جزء كبير تحت السطر بتكون مسافة الكلمة أو الحرفين كبيرة جدا، يعني بشكل مبالغ فيه. وأحيانا يكون بهذا الشكل، يعني أكبر شوية. المهم إن احنا نحافظ على ثبات الجملة في ما بين سطرين مثلا. طبعا الجيم والحاء والخاء نفس الشيء، ناخد الدال، فما يحتاج يعني الحرف يرتفع كثيرا، مثلا كده الدال. لكن هنا دي ممكن نكبرها، تمام. دي ممكن نكبرها عشان المسافة من هنا أقل، وهنا يعني زي ما قلنا سابقا المسافة من هنا لهنا نقطتين تقريبا، وهنا برضو في نقطة لمسافة النزول، والارتفاع عن السطر هنا حتى يرتكز حرف الدال بشكل مناسب. لو الراء هلاحظ ان انا هرتفع شوية هنا عشان احنا ما عندناش صعود في الراء بسنة، فبننزل بشكل مرن في الجزء ده كده. ألاحظ هنا حجم الكاف أكبر من هنا، يعني كما ذكرت في الأمثلة السابقة، على حسب يكون عندي هنا الارتفاع أقل من الارتفاع هنا، فكان الجزء ده أقصر عشان أمشي بين سطرين. لو بكتب جملة أو شيء بيكون في تنسيق ما بين حجم الكلمات بشكل عام في الجملة. طبعا بس أنا عندي هنا المفروض أسيب هامش أو مسافة ما بين السطر الأول والثاني، لكن هنا بس يعني المكان للتدريبات فقط على الحروف، وإن شاء الله ما نخلصها نشوف إزاي بنكتب أو بننسق كلمات وجمل. هنا الراء والزال نفس الشيء. بعدين عندنا حرف السين أو الشين، برضو بعمل حساب الارتفاع. إذا كانت بأسنان أو بدون أسنان. هنا أيضا محاولش أكبرها كتير عشان لو كبرت مع النزول هنا فهيكون مسافة الكلمة كبيرة جدا، فبيكون الحجم هذا مناسب. أما إذا كان حرف في الأسفل، أي حرف يعني باء تاء ولا شيء، هنلاحظ أنه هنا كبير. تمام. لو صاد مثلا، لو هنا وراها حرف الصاد، صاد مثلا بعده حرف صاعد، عشان هنا كان في ارتكاز على السطر. الصاد والضاد نفس الشيء. الطاء، طبعا كما نذكر دائما في كتابة الكلمات والحروف لابد أن أنا أفكر في الكلمة قبل البدء فيها عشان أعرف الارتفاع المناسب
ما يكون ارتفاع مبالغ فيه غير مناسب للحرف التالي للحرف لا يكتب بعده، فلا بد أن أنا أتخيل شكل الكلمة قبل الكتابة. هنا الطاء والظاء، بعدين العين أيا كانت، مثلا بعدها صاعد أو بعدها نازل، فهنا المسافة مناسبة. لو بعد العين حرف صاعد، وهنا الكاف. الفاء طبعا هنلاحظ ان كتير يعني او مفيش يعني اختلاف. هنا الفاء او القاف مفيش اختلاف بالنسبة لأغلب الحروف هنا في البداية، إلا مع الحروف الصاعدة اللي قلنا عليها الألف واللام والكاف، وينطبق عليها الكلام ده في وسط الكلام. يعني لو أتت الحروف هنا الألف أو الكاف في وسط الكلام يكتب بهذا الشكل. يعني مثلا كلمة مكان، فممكن نعمل كده والشكل اللي كتبناه في البداية ونصعد بيه. معلش عفوا، بننزل كده ونلف مباشرة بالشكل ونصعد بالألف. هنا كبر الجزء ده معي عشان المكان هنا في الأسفل. وهنا النون، مكان، سكان يعني، أو كلمة بكل. فبنكتبها بهذا الشكل كده. فده عندي شكل اللام الكاف في وسط الكلام. في بعد كده اللي قلنا عليه في البداية، إذا أتى حرف الكاف وبعده حرف الكاف، يعني زي كلمة تركك، زي كده تقريبا يعني. فعندي شكلين، الشكل الأول اللي هو ده. طبعا أنا ممكن أنزل، هي نفس شكل اللام في النزول. ممكن يكون عندي الكاف بهذا الشكل كده، أو مثلا كاف وراها كاف. يعني هو مش غريب قوي، بس احنا ننتبه ازاي بالكتاب. دي كاف وراها كاف بهذا الشكل تكتب. تمام. ممكن شكلها غريب شوية، احنا بنتكلم عن المبتدئين يعني. لكن دي كاف هنا ودي كاف تكتب بهذا الشكل. ده بالنسبة للكاف في نهاية الكلام. وطبعا في نهاية الكلام مفصولة عندي بتكون كده. ممكن ننهيها بالشكل ده. وفي نهاية الكلام متصلة احنا قلنا عليها، اللي هي بتأتي مثلا كلمة بك، فهذا شكلها في نهاية الكلام.
طبعا احنا قلنا التركيبات دي لابد من التدريب عليها، يعني بيفيدنا في إعادة التدريب على الحروف السابقة وتكرار كتابة الحرف الجديد. نحاول نكون كلمات بسيطة من حرفين أو 3 بما سبق من الحروف، ويعني نعيد التدريب عليها يعني قدر المستطاع، فده يعني بيجعل الحرف يرسخ في أذهاننا بشكل قوي. مثلا كلمة كبير، احنا نكون بقى كلمات كده من عندنا، نشوف الارتفاع المناسب. قبل ما اكتب كلمة كبير بتخيل الحجم المناسب وارتفاع الراء وعدم النزول عن السطر، فلازم أراعي هذا الشيء جدا جدا، بحيث انه ما ينزل عندي الحرف عن السطر، الحرف التالي إذا كان زي مثلا كلمة كبير، الراء ما ينزل، لأن لو بدأت من أسفل هنا مثلا كده في كلمة كبيرة هلاقي الراء نزلت، وده خطأ. فلابد من تصور أو تخيل الكلمة قبل الكتابة. مثلا كلمة نقعد بقى نتخيل في الحروف اللي احنا أخدناها، زي كلمة سمك، ارتفعت أنا هنا بالسين عشان أحط تحت أسفل منها الميم، وبعدين الكاف، معلش عشان توقفت فيها بقى. الحرف إذا توقفت فيه بيحصل فيه اختلال على طول، أنا بس توقفت عشان أوضح الصورة. لكن المفروض بعض الحروف زي الكاف طبعا تؤخذ بشكل واحد، يعني تكتب مرة واحدة بدون توقف، يعني زي الشكل الأخير اللي قلنا في كلمة سمك، عشان المرونة اللي فيه لابد أن يكتب مرة واحدة عشان يكون سلس ومرن، لأن مجرد التوقف يعمل خلل في شكل الحرف أو انكسارات يعني. سمك برضو ممكن نكتبها بشكل يعني زي اللي كتبناه فوق هنا، نفس الشكل ده. فممكن نخلي الكاف كده، فده بالنسبة لحرف الكاف. احنا قلنا خلاص في نهاية الكلام قلنا عليه، فإذا كان منفصل الشكل ده ممكن يعني يقبل اللام أو الكاف، مفيش مشكلة فيه يعني سواء كتبناه كده أو كده. طبعا احنا بنزيد عليه طبعا الجزء ده للتفريق بينه وبين حرف اللام. إن شاء الله يكون الحرف سهل مع التدريبات المستمرة بفضل الله سبحانه وتعالى. أسأل الله لي ولكم التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.